السلام عليكم. كالعادة نستناو les participants, on commence le live. المشاركة il faut participer. دائما نقول لازم ديروا السياسة يا جماعة، ما تقطعوش لياس. On peut récupérer ce pays. نقدروا نسترجعوا البلاد بالنضال. Donc participez. Il faut participer, poser des questions, نتحاوروا. كاين un participant, donc je commence live, j'essaie de développer une question. نقدر او نشرح سؤال. كاين واحد قال لك علاش الجزائر تعيش في ازمات من 62 رغم ان الجزائر عندها امكانيات بشرية ومساحة كبيرة وخيرات، وتكلمنا على الامور او les capacités اللي تكسبهم الجزائر او واش تكسب الجزائر، منطقة استراتيجية en face l'Europe avec des richesses ما نحسبوش، راقدين على الخيرات. والمشاكل مشاكل من 62 كاين مشاكل tout simplement ما كاينش planification، ما كاينش تخطيط، ما كانش تخطيط، y a du bricolage. من 62 كل مسؤول يجي il fait du bricolage, y a pas de planification في البلاد هذه. البلاد هذه قلت بترول، des recettes نتاع البترول، سوق فوضوي وخطاطف، y a pas، ما كاينش ناس تخمم على المستقبل تاع البلاد. C'est pour ça que رانا نشوفوا ما قدروش يحلوا المشاكل. هو كما قلت مشاكل سهلة الحلول تاعها موجوده، لان الجزائر كما قلت كبيره، عندها خيرات، والسكان اقلية 40 مليون par rapport la superficie, par rapport les richesses que possède l'Algérie, 40 millions c'est peu. لكن il n'y a pas une planification، ما كانش حتى وزارة التخطيط كانت كاينه وقلعوها، c'est-à-dire الجزائر تسير فوضويا. Je donne plusieurs exemples, par exemple مشكل تاع السكن، مشكل تاع السكن normalement 62, bon, 5 ans avant, après l'indépendance ou 10 ans المشكل تاع السكن ينحل، لكن c'est du bricolage plus le sabotage. رانا نشوفوا، je profite l'occasion باش نوضح للناس في الشتاء اللي فاتت، ماشي طوفانيه، ماشي كما نقولوا الشتاء اللي تخسر، الشتاء طاحت normal، ما فيها لا ريح، ماشي كما نقولوا كبيرة اللي تخسر، لكن شفنا بنايات هبطت، طرق راحوا، لان c'est du bricolage. ناس بنات فوق الاراضي غير صالحه للسكن كما تيبازا. تيبازا c'est نعرفوها بلي c'est un sol limon-argileux. الناس اللي تعرف les sols لازم امكانيات كبار باش تبني في تيبازا. ورانا نشوفوا حتى درت تصويره او بينوا تصاوير في التواصل الاجتماعي، يعني les fondations ما كانش، وكما قلت المحاسبة ما كانش. هذو المقاولين اللي بناو فوق اراضي ماشي صالحه للبناء او الدراسة نتاعها خطا، مازالهم يتكسلوا normal، وحتى يعني يزيدوا يعوضوا لهم. Donc ال sabotage plus la non planification دائما كاين مشاكل. ندو حتى l'autoroute اللي عندها 20 سنة من اللي كملوها مازالوا يبريكوليو فيها. الفلاحه، كاع les secteurs c'est du bricolage, y a pas une planification. قال الناس هذو يخمموا باش يخلوا الجزائر على 100 سنه. وكنت درت منشور وقلت باللي البلدان اقل من الجزائر، اقل من الجزائر في المساحة وفي الخيرات، فيهم 200 مليون، 400 مليون، وعدد السكان تاعهم يزيد. الجزائر مازلنا على 40 مليون والناس ما على بالش واش صاير. على 50 سنة الجزائر تولي من او الشعب الجزائري يولي من الشيخوخه. 50 ans la population algérienne devient la plus vieille du monde, la plus vieille du monde. اوروبا اللي يقولوا اوروبا العجوز، لكن الاوروبيين عندهم تخطيط كما الالمان راهم يشجعوا الهجرة ويسيليكسيونيو غير الناس اللي عندهم. عندهم كفاءات وعطوهم جنسية المانيه. حتى في المانيا اللي يزيد عندهم مزيود يشجعوا الناس اللي يزيد عندهم المزيود بالدراهم وبالسكنه، لان يخمموا باش يبوبليو البلاد نتاعهم، باش تبقى بلاد شابه او فيها الشباب. هنا ما كانش، هنا كاع الظروف اللي تسمح لاستعمار او استمرار الامة الجزائريه، هي الزواج، لان الزواج هو la continuité de la race algérienne بالولاده. الظروف ما كاينش، ما كاين لا عامل، ما كاين لا سكنه، c'est-à-dire problème parce qu'il n'y a pas de planification، par manque de planification. الازمات راكو شوفوا، plus le sabotage، الناس ما عندهاش الوطنيه. رانا نشوفوا المقاولين كيفاش نعاود، حتى يعني طاحت قطره ماء، ماشي زلزال، يعني ماشي زلزال كيما في الترك اللي 8,8 ولا ما على باليش. وهكذاك واردوغان حاسب المقاولين لانهم ما احترموش مقاييس البناء للزلزال في المنطقة الزلزاليه. هنا normal، هنا دوك راهم يستقهواو، وشفنا التصاوير باللي c'est du sabotage، ناس بنات فوق الطين، فوق الطين الحمراء هذيك اللي سهلة باش تنزلق. لازم لها دراسة كبيرة ولازم لها des fondations، الناس مختصين في الامر هذا، كيفاش نبيو في تيبازا، لكن بناو هكذاك لان كما قلت ما كانش planification. المهم عندهم crise de logement، بني هكذاك فوضى. نشوفوا حوش الريح او فضائح تاع حوش الريح، نشوفوا les cités هذو dortoirs اللي راهم يبنوا فيهم هكذاك à l'aveuglette pour باش يشريو السلم، باش يبقاو في الحكم، باش يشريو ناس اللي ما عندهاش الدار، باش يشريو السلم المدني. donc il n'y a pas une planification pour l'Algérie à venir، للجزائر المستقله. c'est pour ça qu'il y a des crises، il y a des crises من 62 parce que c'est du bricolage. Chaque responsable يجي gérer selon la situation تاعو في ال va-vite. دراهم كاينين، دراهم le pétrole كاينين، ما يبغوش البلاد، ما يبغوش البلاد. plus le sabotage، plus الرشوه، plus الامور اللي كسرت المشاريع هنا في الجزائر. donc هذا هو واش راه صاير في البلاد. il n'y a pas، كيما نعاود، planification pour la continuité de l'Algérie، pour la continuité de la nation algérienne. ما كانش تخطيط حتى في les ressources humaines او في الاستثمار البشري. رانا نشوفوا les jeunes ما يخدموش، ما كانش une race algérienne اللي رايحة تشد المشعل كما يقولوا وتكمل الجزائر، تكمل الجزائر. tout il faut، tout à revoir. C'est pas trop tard، c'est pas trop tard، parce que بزاف اللي يقول لك عمي موح هذه البلاد ما بقاتش. non، c'est pas trop tard، faut lutter، faut continuer le combat، faut continuer le combat. c'est pas facile، c'est pas facile. لازم هذو المسؤولين يروحوا بامور ديمقراطية كما قلت. j'ai parlé كيفاش يروحوا الناس هذو، يخلوا البلاد للناس اللي تخدم البلاد، تبغي البلاد، يبغوا البلاد، اللي يخمموا للبعيد على 100 سنة او 200 سنه، باش نخليو الجزائر un pays moderne، un pays civilisé، نخلو une culture، نخلو une architecture propre à l'Algérie، نخلو une agriculture propre à l'Algérie. هذا هو كيفاش لازم نفكروا في الامور كما هذه. تحدث عن مشكل السكن والعمران، تبون كان وزير في هذا القطاع، أدعوه أن Oui, j'ai parlé sur problème de l'urbanisme. راني نتكلم على السكن اللي normalement مور الاستقلال ب10 سنين في السبعينات كنا حلينا مشكل السكنه، لكن قلت باللي c'est du bricolage، c'est du bricolage، c'est des quotas. ورانا نشوفوا حتى توزيع او les formules de distribution نتاع les logements، c'est faux. ما كانش يعني توزيع خطا، بنايات خطا، يكريو des cités dortoirs، حتى خلطوا لصقوا. السياسة بالعمران، السياسة بن عمران، il faut que il dégage بالواد، il dégage بلكور، il dégage هادو les cités politisées، باش يخرجوا الاحياء اللي دير السياسه، يبنيو حوش الريح، يعني عيب، cité dortoir، des cités qui existaient في عهد وين كانوا المناجم تاع الحديد، يبنيو هذوك الباطيمات باش يباتوا الخدامة اللي باتوا في المناجم. Donc c'est tout est faux، c'est pour ça que قلت باللي ما تنحش المشاكل لو كان ما يجيش مسؤول اللي يبغي البلاد يكون فيها تخطيط، يكون عنده يخزر ل100 سنة لقدام، ما يخزرش كيفاش يسلك روحو، كيفاش يفوتيو عليه، كيفاش يبقى. هاو ال problème وراه، c'est des projets pour acheter la paix، c'est tout، c'est des projets pour la campagne électorale، c'est-à-dire حتى رانا نشوفوا غير ما يبداو les élections قال بنايات وجري وهاك وشد ومد وما نعرف ويروحوا يعني ويبقى ال trafic، ونشوفوا كيفاش يعني يوزعوا السكنات، ماشي غير في القطاع تاع السكن، حتى في الفلاحه، وتكلمت كاع les secteurs، y a pas de planification، ما كاينش تخطيط. كان وزارة التخطيط في بلدان اللي خمموا على بلادهم، كاين ناس يخططوا كيفاش، parce que كل مشكل عنده حل، عنده حل. بلاد قد القارة، عندنا ال ciment، عندنا الحديد هنا، عندنا l'argile اللي يخدموا به القرمود، وعندنا كاع المواد اللي يخدموا بهم مواد البناء، والارض قد الدنيا. Crise de logement، الناس ما تسكنش، والناس ما تسكنش وما تخدمش، ما كانش الولاده، ما كانش استمرارية الامة الجزائريه. قلت على 50 سنة الناس ماهيش جايبه خبر، على 50 سنة الجزائر نولو كاع شيوخه، plus les maladies، plus الاخر، نولو كاع شيوخه، تولي الجزائر بلاد تاع الشيخوخه، لان الظروف او النظام هذا ما دارش الظروف باش الناس تولد، باش الناس دير الذراري، باش تبقى استمرارية الجزائر. 40 40 40 مليون، بقاو 40 مليون. ورانا نشوفوا البلدان، قراو في الانترنت، دخلوا في الانترنت، كل عام يزيدوا، كل عام يزيدوا. الامريكان كل عام يزيد 50 او بالملايين، لان كاين planification، يشجعوا. انا كيفاش jeune يتزوج او شابه تزوج؟ دار ما كاش، الخدمة ما كاش، كيفاش؟ لكن لانهم ما يخمموش على الجزائر، يخمم كيفاش يسير الوضعية تاعو من الفوق للتحت، من الفوق للتحت. C'est pour ça qu'ils ne peuvent pas gérer les situations. Crise تاع الطوموبيلات، نصنعوا ما نصنعوش، نجيبوا ما نجيبوش. Il faut mettre les points sur les i. قال الجزائر لازم لها طوموبيل، لازم نخدموا طوموبيل تاعنا، وتكلمت عن امور كيما هذه. مشكل البصل، il faut revoir la politique agricole، ماشي نكذبوا على الناس. فلاحة في الجزائر صابوطاوها، مدوها للناس ما تستاهلش، ما عندهاش des connaissances في الفلاحه. الساكن كيف كيف، مخلينو ازمه، لان البناء ماشي adéquat للتقاليد، تصميم السكنات في الجزائر ماشي تماشوش مع التقاليد تاع الجزائريين. وزيد c'est du sabotage وال va-vite. رانا نشوفو طاحت قطرامه، ماشي فيضانات، ماشي مطر طوفانيه ولا، c'est du sabotage، لان تيبازا بلاد فلاحية فيها الماء بزاف، باه دير باطيمه لازم يحب لك، لازم دراسة كبيره. لا، هو حطها فوق زوج حدايد، شفنا في les photos، وما كانش المحاسبه، ما كانش واحد يتحاسب، ما كانش واحد يتحاسب في البلاد هذه. قلت اردوغان ضربوا زلزلة 8 virgule quelque chose، لمهم كاع المقاولين هذوك. علاش ما احترمتوش؟ حنا هنايا طاحت طاس تاع شتا، يوروا في قنوات العار في النشرات تاع 8، قال لك انا قلعنا وساخ وانا سقمناها. Mais où est le responsable؟ علاش العمارات في تيبازا طاحوا جدد؟ ما كانش زلزلة، جايين في الجبل، ما جايينش في الواد اللي فاض الواد. علاش؟ انزلاقات تربة، دراسة خطأ أو sabotage. Il faut يتحاسبوا الناس هذو، لازم يتحاسبوا. لكن في النشرة ما كاين حتى حاجة. Procureur général de la République ما فتحش تحقيق، ما سمعناش وكيل العام للجمهورية قال نفتح تحقيق. علاش طاس نتاع مطر طيح الباطيمات اللي جايين في الجبل، ما جايينش في الواد؟ ما هدرش. Donc il n'y a pas de planification, des gens sabotent. ناس يسابوتيو البلاد لان ما يبغوش البلاد، ما يغيروش البلاد، لان واحد اللي ما يغيرش على البلاد ما يغيرش على الاهل تاعو كيف كيف. Quelqu'un qui n'est pas jaloux de son pays, il n'est pas jaloux de sa femme ولا de ses enfants. ما ندخلوش في الموضوع هذا، الناس تفهم qu'est-ce qui se passe. Donc يسابوطيو وما كانش محاسبه، ما كانش محاسبه، ما كانش من اين لك هذا. صوتي الموضوع واحد اخر تاع l'économie، واحد يتكلم لي على l'économie. Il n'y a pas économie en Algérie. صوتي في الموضوع واحد اخر، ما كانش اقتصاد في البلاد، ما كانش. Premièrement، باش يكون اقتصاد، il faut créer un système de fiscalité, faut contrôler الصرف. تروح لل marché تاع الطوموبيلات، الناس تشري الطوموبيلات بالملايير وبالشكاره. في فرنسا يلقاوك 1000 اورو في الجيب. من اين لك هذا؟ منين؟ احنا هنا كما قلت يصرفوا بالملايير والضريبه ما يخلصوش، لان سوق فوضوي، y a pas d'économie. كاين marché كبير، فوضى كبيره، فوضى كبيره. ناس تصرف liquide بالملايير وما يخلصوا حتى دورو، ما يخلصوا حتى دورو، ما يخلصوش. Donc il faut pas parler sur l'économie. Pour parler sur l'économie، لازم لنا des banques، لازم لنا المصرف، لازم الدينار يتكونفيرتا، لازم système de fiscalité، لازم ماشي نتكلموا على الاقتصاد هذاك. لازم لنا بونوك، ورانا البونوك تشوفوا ما كاينش ضرائب او système de fiscalité، ما كاينش. الناس كما قلت دايرة سوق incontrôlable. ما نقدروش ندخل في الاقتصاد parce qu'on n'a pas d'économie. عندنا البترول، عندنا البابورات يجيبوا، يهبط البترول نضيعو، يطلع ناكلو، لان الاقتصاد يعني درت منشور، لازم البابورات تاعنا اللي يروحوا معمرين بالسلعه، نبيعوا ويولوا فارغين. نهضر بكلام بسيط، الانتاج المحلي الخام يكون طالع، le PIB، produit intérieur brut، في الجزائر واش ندخلوا من عائلات، من ال services، من الناس تفهم شنو ال PIB، نختصروه. لازم البابورات تاعنا اللي يروحوا للخارج يروحوا معمرين بالسلعه، المنتوج الجزائري، ويولوا فارغين باش نتكلموا على الاقتصاد. حنا قلت من 62 مشاكل اللي لازم تنحل، لان الجزائر عندها des capacités grandioses pour résoudre ces faux problèmes. مازلنا نتخبطوا في مشاكل السكنه، الطريق يطيح طاس تاع مطر، الطرق ينبلعوا، الباطيمات يهبطوا، et sans poursuite وبين متابعه للناس هذو. مازالو يدور يبني bâtiment فوق قرن الزلاميط تريب و normal. ما سمعناش وكيل العام تاع الجمهوريه، procureur général de la République، تكلم قال نفتح تحقيق، ويبقى هكذا ال sabotage ويبقى الخطف وتبقى الفوضى. Il n'y a pas de planification في كل قطاعات، ما كانش. تكلمت حتى في الموارد البشريه، تكلمت وقلت باللي 50 سنة الجزائريين يولوا كاع شيوخه. الناس ماشي جاب خبر، لان الظروف تاع تجديد الامة الجزائرية ما كش سكنه، ما كش. لازم النظام اللي يحكم في البلاد يوفر السكنه، يوفر الخدمه، وهذا حق دستوري. حتى درت منشور وقلت، منشور درت قلت: ماريكاني سقسى جزائري على الاحلام، على les rêves d'un Algérien. جزائري قال له دي الدويره والسكنه خدمة والسكنه وزوجه ونتزوج. ماريكاني هذو قال له: هذا حق تاعك، احكي لي على les rêves نتاعك، على بالك دير tour du monde في البابور، بالك على باليش انا تروح لالاسكا، بالك تسافر، هذو هما les rêves. اما الدار والسكنه والزوجة ولا الزواج، هذا قانون، حقك كمواطن، c'est ton droit. على النظام الحاكم في الجزائر يدبر راسه كيفاش يوفر السكن والعمل باش الشباب تاعنا يقدر يتزوج ويكملوا la race algérienne وتكمل الأمة الجزائرية. sinon نولوا شيوخة على 50 سنة. هذا problème وراه ناس مكسرين يحكموا في مؤسسات الدولة من تحت للفوق. directeur تاع usine يخمم غير على روحه، ما يخممش القدام. زيد ما كانش المحاسبة، خاطر في الخارج يلقاوك في جيبك 500 اورو، من اين لك هذا؟ والله غير justifier وتخلص. حنا هنا تروح لل marché، مليار زوج يذبحوا، حتى في les cabarets يبرحوا بالملايير. ما كانش اللي قال لهم منين جبتوا الدراهم هذو، ما كانش. حالة فوضى، donc ما نقدروش نحلوا المشاكل تاعنا. ما نطولش عليكم. اللي عنده occasion باش واللي يقنع بكلامنا يا partager la vidéo، parce que سقسوني، انا دائما نتكلم ودائما نبوستي. Donc en conclusion، كاع les problèmes cumulés depuis 62 par manque de planification. Parce que l'Algérie possède des richesses et une superficie عجب et la porte de l'Europe، normalement التكنولوجيا تاع اوروبا كاع راهي هنا، et on n'arrive pas à résoudre le problème الصغير اللي هي السكنة. باريس عاصمة الأولى اللي يقصدوها السواح ويحبوا يشروا فيها، كاين السكنة فارغة للكرا كاين. حنا هنا لازم ال sous-préfet يعطي لك دار. افتح des crédits، افتح d'autres formules، افتح، شجع الناس يشرو كاميوات يرقدوا فوقهم، je sais pas، y a des solutions، mais ils veulent pas parce qu'il n'y a pas de planification، plus le sabotage، plus ناس تسير البلاد باش تبقى، ماشي باش تكمل البلاد pour la continuité نتاع البلاد. C'est juste نظام يسير باش يبقى، باش يريح، donc يروح لل bricolage، ما يروحش لل planification pour résoudre ces problèmes اللي هما كما قلت normalement مور الاستقلال رانا قضينا على ازمة السكن، رانا قضينا على مشكل تاع المواد الغذائيه، الفلاحة امنا، لان l'Algérie possède des richesses عجب، des moyens pour résoudre ces problèmes. كما قلت مقصودين او ناس مكسرين ما قدروش يحلوهم لان ما كانش une planification، تخطيط ما كاش. السلام عليكم، partagez la vidéo.